المنتخب المغربي عندهم ناس قاعده تخدم في الكره وتعرف السيبل نتاعها الصحيح. المغرب واصلت وصحه ليهم وربي يجيبهم في الصواب. هنيئا مرة أخرى للمغرب من القالب. معليش مش احنا اللي زاد كيفهم، ليش ما فرحناش كيما فرحوا المغاربه؟ برشا تصاور شفناهم من المباراه. اللي داير بالكره المغربيه هو اللي قاعد يخرج في الملاعبيه. فما ناس قاعده تخدم من هنا، فما ناس قاعده تخدم من هنا، فما ارضيه نتاع ناس كيفاش قاعده تخرج. المغرب نظمت امورها، المغرب استنات وبنات كي بنات لقات وين باش تسكن. عرفت تدافع وعرفت توظف انها كيفاش تشد الكره، تمسك الكره، ترتح لي ديفونسور نتاعك، تمشي لقدام وتعرف كيفاش تمس الشبكه. نحن هذا علاش ما نعرفوش نعملوا. هذا حبيت نقول لك. علاش؟ حبيت نقول لك انه انا مع منظومه دفاعيه ذكيه، يحط لك الباس اون بروفوندور، يضرب لك على 30 متر. نحن لا في تونس لا العكس. نحن الناس اللي موجودين في تونس واللي قاعدين يخرجوا في الملاعبيه البرة ما همش قاعدين يخرجوا، قاعدين الاكثريه وين يخرجوا فيهم؟ يخرجوا فيهم السعوديه مليون اونتر بارونتيز معناها سيب الباهي. اما دوري درجه الاولى الدرجه الثانيه نخرج للامارات ديفيزيون 2 نخرج لقطر نخرج الكذا ما عندناش الملاعبيه هذا يرجع لشنو زاد؟ يرجع زاد للبطوله نتاعنا اللي والنوادي نتاعنا. لا مش نكونفيرمي في كلامك. لا هذا نقولوا لك راهو وانا قليق نتحمل مسؤوليتي في هذا. لحظه تقول لي انت هما هاني قلت لك يا حاضر هما عندهم دبو مانجير، عندهم ناس قاعده تخدم في الكره وتعرف صحيح تسوق. فما برشا ملاعبيه راهو ما يستحقوش انهم يخرجوا. انا كي نشوف مثلا واحد كيما العيدوني يلعب في فرانك فاروش ونشوف برشا ملاعبيه تلعب في نفس البوست نتاعو تلعب في دو جروند زيكيب، نقول علاش على خاطر شوف انت شكون وراه هو العيدوني، شوف انت الملاعبيه هذاك شكون وراه. وقت اللي نلقاو شكون ملاعبيه ورانا نعرفوا راهو نجموا نخرجوا ملاعبيه هذيك. ملاعبي تونسي في العالم برودوي غير مرغوب فيه. مش سامحني علاش علاش سامحني وسيم مش الكاليتي تكنيك على خاطر احنا كي نمشيو لوروب عقليتنا وشخص ماهيش نتاع نجاح. اي فوالا علاش عكس المغرب. علاش خاطر استراتيجي في بلادك غلطه. لا على خاطر احنا ملي احنا 80% منها وكما قال لك صهيب مولودين غادي فوالا. واكثر من هكا نعيمه سامحني اكثر من هكا على خاطر احنا اولادنا اللي يخرجوا ما تربيناش على البروفيسيوناليزم اللي احنا صغار. باش العقليه باش تولي علاش ما وليناش يلزم الفورماسيون ملي احنا صغار. علاش ما يرحم والدي. هذا هو ماهيش مشكلة تيرانات ولا مشكلة بطولة. خلينا نحن كتوانسة نفرحوا برشا ولكن تخلف ألم وحسرة على المنتخب التونسي، والتوانسة على قد محبتهم وعلى قد فرحتهم على قد ما زاد يحزنوا ويقولوا علاش مش احنا اللي زاد كيفهم، ليش ما فرحناش كيما فرحوا المغاربة. برشا تصاور شفناهم من المباراة. علاش احنا ما عملناش بيرفورمانس هكا فالور انترنسيك نتاع اللاعبية نتاع مدرب نتاع مغرب ككل مقارنة بتونس بين ملاعبيه بين ملاعب بين بطوله بين فرق كل شيء. هذا اللي يصنع المنتخب في الاخر بين اللاعبين دو نيفو اللي يلعبوا في المنتخب المغربي. نجموا نقارنوا ما اغزر لي برس نجموا نقارنوا ما بين زوز منتخبات. نغزر لك يا راف على خاطر ما خليت لي ما نقول. تبارك الله عليك يا راف يلي حللت مش نقول لك تصح ولا تصح. خلينا نبداو في لا تصح المقارنه بالملاعب. راهو وقت نقولوا الملاعب ملاعب انا راني نحب نرجع لمقابله الترجي وصفاقس شنو الملعب بعد فهمت. مادام ما عندكش الزربيه اللي بتلعب عليها، مادام ما تنجمش تصلي، مادام ما تنجمش تلعب الكره، ما تقلقش روحك. هذوما ما عندناش. وتصح المقارنه في حاله وانه المدرب راهو مغربي، والمدرب المغربي راهو ما خذاش الفريق زاد عنده 6 ولا 7 سنين. المغرب نظمت امورها، المغرب استنات وبنات كي بنات لقات وين باش تسكن. احنا رانا حلينا الباب للناس الكل، لكن المغرب واصلت وصحة ليهم وربي يجيبهم في الصواب. هنيئا مرة أخرى للمغرب من القالب. كل صحة ليهم المغرب على خاطر توا المغرب هي بلاد معروفة حتى في السياحة من أكثر البلدان العربية اللي يزوروها السياح، وكي تسافر في أي بلاصة يقولوا لك المغرب مراكش وغيره. اليوم فماش حد في العالم نتصوروا ما يسمعش بالمغرب ولا ما عرفش المغرب، دونك هذا باش يرجع بالنفع للمغرب. حتى اللي ما يعرفهاش راهو صار يعرفها وتخلي يمكن جوجل عليها وعرف البلاد، وهي بلاد سياحيه دونك السياحه نتاعهم تصور انها باش تزيد ترتفع اكثر من اللي هي وباش تزيدوا ينتفعوا اكثر. يعطيوا معناها الامكانيات باش يتعاملوا لي فورماسيون وما ننساوش تحط استراتيجيه تو سامبلومون تحط استراتيجيه بورقه وستيلو على 10 15 و20 سنه وبلان بدا يخدم.
دونك بالنسبه ليك انا نرى انه مش عيب ان نعرفوا حدود امكانياتنا وانه نوظفوا اللعب نتاعنا على حدود امكانياتنا. انت التوظيف الدفاعي في هجمه مرتده سريعه، خاطر مش المهم انك تفك كوره، المهم انك كيفاش تستحفظ على الكوره في منظومه دفاعيه. هذه اصعب حاجه، عرفت تدافع وعرفت توظف انك كيفاش تشد الكوره، تمسك الكوره، ترتح لي ديفونسور نتاعك، تمشي لقدام وتعرف كيفاش تمس الشبكه. نحن هذا علاش ما نعرفوش نعملوا. هذا حبيت نقول لك. هي علاش حبيت نقول لك انه انا مع منظومه دفاعيه ذكيه وقت اللي توظفها. علاش ما نعملوش؟ خاطر زاد لازمك كاليتي كما كان يحكي لك الناصر تاع دي جوار واحد ولا اثنين يكونوا فارقين. الروليور اللي نجم يرتحك وياخذ الكره يعمل بها الفوت ويحط لك الباس اون بروفوندور يضرب لك على 30 متر. احنا فكاكه التوا قعدنا فكاك، احنا فوق الكره ثم ما نعرفوش نعملوا بها. علاش؟ كل واحد يحب يلعب على زي راسه، وريناهم فما ملاعبيه شدت الكره حتى لين داخوا، بداو يدوروا حتى لين داخوا. فرجاني حنا بعل علي زاد كان خارج تقول لي انت فما نجم نصلحوهم. هاي النجم اذا فما مدرب تو مشيت تخصص عليه ترابلسي زاد يا خويا، خلينا نقول الحقيقه، اذا فما مدرب في مقام المنتخب التونسي اللي احنا كتوانسه نحبوه، تصير العمليه، تصير بالتدريب وكل شيء تصير. احنا المدرب قاعد يخزر وبعدين كي سمعته معناتها زاد ضغط نحبه ياسر يحلل، كانه هو يحلل في التلفزه قاعد يحلل في المقابله شنو هي الاخطاء وشنو هي كذا. باش تحضر خطه تكتيك بويسكو انت عندك ايكيب ناسيونال دونك دي جوار ماتور تكتيكمون عندهم بوتنسيال تيوريكمون باش تلعب الخطه اللي تيوريكمون جوارات يكابتيوها ليدي دو جو فقط. باش تبني وتبدل وجه فريق وكل يلزمك وقت. التجمعات نتاع 3 و4 ايام هذوما ما يقدر حتى مدرب يتعدى من المنتخب يدافع فقط، المنتخب يصنع الهجمه. ولكن انا حكيت وطرحت السؤال لانه 20 سنه واحنا نحكيو في نفس الموضوع، شبينا اوني با اغريابل، ماناش مزيانين كي نتفرجوا في منتخبنا، ما فماش الكره نتاعنا 30 ثانيه. نجاوبك خاطر ما عندكش دي سونتر دو فورماسيون تكون لك في وحده. اليوم لي سونتر دو فورماسيون الكل نتاع الفرق الكبرى اللي في تونس برا امشي شوفهم كيفاش يترناو تيران يقسموه على 4. تلقى الكاتيجوري نتاع طارق اكبر مني نترينا مع زياد يترينا مع الناصر، الجوار ما ينجم يقف سور تيران ويفهم التيران 11 سنه. متابعينا الكرام، الإعلام التونسي تفاجئوا من بعد الفوز التاريخي للمنتخب الوطني المغربي المحلي ببطولة كأس إفريقيا للمحليين، وهذا الشيء بطبيعة الحال خلاهم متفاجئين من الأداء العالمي اللي قدمه المنتخب الوطني المغربي في هذا النهائي في هذه البطولة الإفريقية. وهذا الشيء اللي خلاهم يأكدوا بأن المنتخب الوطني المغربي هو الأفضل على صعيد القارة الإفريقية. وهذا الشيء بطبيعة الحال اللي خلاهم أيضا متفاجئين من الأداء الرائع اللي قدموه اللاعبين ديال المنتخب الوطني المغربي المحلي، وتفاجئوا من النتائج الرائعة اللي قدمها المنتخب الوطني المغربي المحلي طيلة هذه البطولة. لهذا متابعينا الكرام بغيتكم تعطوا لي الآراء ديالكم في أسفل هذا الفيديو في قناة التعليقات، وبغيتكم توصلوا هذا الفيديو لأكثر عدد ممكن قدرتوا عليه من اللايكات باش نطلعوا نوصلوه للإعلام العربي وكذلك للإعلام العالمي.